السلام عليكم. يا رب تكونوا بخير. مبدئيا انا بعتذر ان انا الفتره دي مش هعرف ارتب بقى مواعيد انزل فيها الفيديوهات. هو الموضوع بيجي كده، حاجه انا عارفاها او اتعلمتها فحبيت اشاركها معاكم. فبسم الله كده. هو انا لما جيت نزلت البوست بتاع الاغاني وكده، يعني في ناس جميله ربنا يثبتك وعقبالنا وكده، وفي ناس تانية برضو جميله. بس بقى لو انت هتستشيخي ويعني وحاجات بقى من الكلام ده، ما استشيخ. يعني انا مش فاهمه، هو الحريه ليكي انت بس. يعني هو انت مثلا لما بتنزلي اغاني وبتلهوا بتقعدي بقى تعيشي، انا يا ستي باجي اضايقك واقول لك ما تنزليش؟ طب خلاص ما تسيبيني استشيخ، انا حره يا ستي. كلنا كنا مراهقين وكلنا خطائين وكنا على ضلاله وربنا هدانا، ويا رب يهدينا جميعا يا رب ويثبتنا. وفي ثبتنا دي معلش بقى هننقل كده نقلة تانية، انه حرفيا على قدر أهمية انك كل يوم لازم تستغفر كتير. وشوف أهمية الاستغفار، انك ما بتبقاش عارف انا قلت ايه غلط، انا عملت ايه غلط، تستغفر عشان تهدى وعشان وعشان وعشان. على قدر ما احنا في الزمن ده محتاجين بجد في كل لقطة، في كل لقطة، يا رب ثبتنا يا رب ثبتنا يا رب ثبتنا يا رب اهدي قلوبنا يا رب عافي قلوبنا يا رب اصلح قلوبنا يا رب ثبتنا بجد. الفتن يعني المرة دي او الفتن قصدي في الزمن ده، لا بجد صعب. صعب قوي انك انت تفضل ثابت. انا كنت بقرأ حديث، انا هسيب لكم النص بتاعه، بس فيما معناه انه الفتنة اللي هتصيبك هي انك مش حتى الحليم او حتى اللي هو الشخص الراسي هيبقى حيران وهيبقى متشتت، وده اللي احنا فيه. لان هم عندهم يعني ملكة وحجة فظيعة بيتكلموا بيها، يحسوك هو في ايه، هو مين الصح، مع ان انت عارف من جواك انه انت يعني انت مصدرك قرآن، ما هو مفيش مصدر اقوى من كده. وان هما اللي بيقولوه ده انت عارف كويس قوي ان هو ضلالة وفتنة وبدع وحاجات كده. بس صعب يعني برضو بيلعبوا بالدماغ بطريقة فظيعة، فبدون ذكر حاجات معينة. بس انا يعني عايزاك تعرف انه الاعداد اللي انت بتشوفها دي، او الناس اللي ماشيه ورا الاعداد، والناس دي اللي هي بتحب الدنيا فبتحب تتشاف بايا كان التمن، لدرجه ان هي التمن بيبقى نفسها، هي بتضحي بنفسها وبدنيتها وباخرتها عشان تتشاف، عشان الاعداد. الاعداد اللي انت بتشوفها على الحاجات كلها يعني ربنا يعافينا منها، بتبقى اغلبها اعداد وهميه فيك. يعني هو بس بيخدعوك بقى انه ايه، ان هم ليهم الملونين، الناس الملونه دي ليها مجتمع. هم ما لهمش مجتمع ولا هيبقى ليهم مجتمع ولا هيفلحوا في اي حاجه، بس عاملين شوشره وخلاص. فانك انت الشوشره بقى تدخل تشوف، فانت عايز تسمع بيقولوا ايه، بلاش والله بجد. سكه الفتن بلاش تسمع لها اصلا، لانك انت لسه قلبك مش قوي كفايه. خاف خاف تفتن بجد. الحديث مرعب حزن، انك انت يعني بتحاول بتجاهد بكل ما عندك من طاقة، انه يا رب لا بجد تخاف. اصل يعني هي ايه، ربنا يقلب القلوب، او ان قلوب العباد ما بين اصبعين من الله. يعني ده تشبيه ان هو بيقلبها كده، فانت عادي ممكن تفتن في اي وقت. ف فبجد ربنا يعافينا ويثبتنا ويبصرنا اصلا بالحق. يعني ان يكون فعلا طريقنا حق. طب يكون طريقنا حق ازاي؟ بالقرآن. وهو بيشدك للباقي. يعني هو ده بس اول باب انت محتاجه، وهو بعد كده بيتفتح لك يعني باقي الابواب. والقران هنا يا جماعه مش معناه ان انا اتسابق مين حفظ الاول ومين هيلحن فيه اكتر بصوت احلى. لا، يعني القران هنا يعني هدايه، دي تفسير وتبحث وتتعلم وتقرا عن معانيه وعن الايه الهدايات اللي هتطلع منها تطبقها في حياتك ازاي عملي. يعني طبقه. فمش خالص بالاعداد بقى اللي حواليك بتاعت مين هيلحنوا اكتر ومين هيتسابق انه يحفظوا اكتر. يا رب يا رب اكتبها لنا جميعا. بس ما تتغرش بالفتنه دي برضو، عشان الناس بتحب ان هي تكسب ثقه بانه شفتوا انا حافظ اهو، شفتوا انا بقول قال الله وقال الرسول اهو. فمالكش دعوه بدول خالص. دايما في كل خطوه اقول اللهم اني اسالك ايه، العمل الخالص، واعوذ بك من الرياء ومن النفاق، وربنا يثبت خطاك على الحق ويبصرك يعني. حاجة كمان يا جماعة، يعني الصاحب ساحب، ودي حاجة ما تزعلش حد.
يعني في فئة انا كنت معاها هي كل همها ان هي تلهو، فطبيعي الزن على الودان والبيئة اللي حواليك بتجبرك تعمل حاجات فيها مش اقتناعك. وانا لسه ما رزقتش بالصحبة الصالحة اللي فعلا تشد بيا يعني للصلاح. وهي انك لما تشوفك صحبة صالحة دي انك تشوفك تعمل حاجة غلط تقول لك ده غلط، لما تشوفك تعمل حاجة صح تشجعك. ولكن رزقت بصحبة تشبهني وهي بتجاهد زيي، بتحاول تتعلم، بتحاول تفيد غيرها، بتحاول يعني ايه تهديك تشجعك على الحاجة الصح، تعلمك تتعلم معاك كده وهكذا بتجاهد. فيعني في الملخص كده يعني الحرية ليكي وليا، سيبيني استشيخ يا ستي وانتي اللي هو براحتك. انا كل ما عليا ان انا انصحك بلين وسرا. والله انا مش عايزه اعمل شو بقى واعلي عليكي وانصحك عامه، انا هبعتلك اللي ربنا وصاني بيه انصحك. والله استجبتي كان بيها هفضل اشجعك، ما استجبتيش هدعيلك زي ما بدعي لنفسي، ربنا يهدينا جميعا. تاني حاجة بجد يعني في كل لحظة يا رب بصرنا بالحق وثبتنا، يا رب بصرنا بالحق وثبتنا. ولو انت قلبك مش مدعوم كفاية يعني متحصن كفايه، ما تروحش تشوف هما بيقولوا ايه، ما تروحش تشوف هما بيعملوا ايه، عشان هما عندهم يعني زي ما قلنا ملكه وحجه قويه. ولكن على فكره احنا اللي معلمينهم، يعني احنا اللي معلمينهم، يعني احنا الاساس الحجه، القران هو اساس الحجه بس انت سبته. فعشان كده تالت حاجه ارجع له، وارجع له هنا مش بالسباق وبالشهره مين عمل ومين سوى. ارجع له دي انك بجد بجد لو مشيت في طريق القران آه تلقائي كده انت هتبدا تكره بقى اصلا الاغاني ومش الاغاني والحاجات اللي بتتقال وكل الكلام ده. بس انا مريت بالتجربه دي كتير، فحبيت انقلها لكم ان انا كل فتره بتعلق شويه بالاغاني وبعدين اهجر القران فارجع تاني وهكذا. بس والله هو الفرق في ايه؟ الفرق ان في راحه يعني غير يعني يعني حاجه لا توصف، انا مش عارفه اوصفها بجد ازاي يعني انقلها ازاي، بس هحاول كده ان انا اشبهها لك. زي بالظبط ما بين ان انت قاعد بتشرب مثلا يعني انا هدي حاجه طبعا والقران مثلا اعظم ملوش مثيل يعني، بس انا بحاول اقربها لك. زي ما انت قاعد كده عمال بتشرب كوبايه شاي مثلا في مكان مكركب وريحته مش لطيفه، وانت بقى بتحب الشاي وبتاع وسكره مش مظبوط وحاجات زي كده، وما بين انت مثلا عمال بتشرب كوبايه شاي في بالك رايق في جو نظيف في منظر حلو في ريحه حلوه بالنعناع وقاعد هادي. انت شايف هي دي السكينه يا جماعه، هي دي الراحه اللي بنقول عليها ان بتلمس قلبك. انت لو كل مره زعلان ولا مبسوط دورت على اغنيه تشاركك او تونسك بمشاعرك دي، تلقائي قلبك بيجف سنه ناحيه القران او بي ايه، او القران ما بيحبلوش صاحب، يعني هو ما بيحبش ملوش مثيل ملوش شريك. فبدل ده، انا مش حافظه الكتاب كله، يا رب اكتبها لي عشان اقول لك تبدلها بأني ايات بالظبط. بس في وقت الحزن في صور كتيره قوي هتونسك وهتطبطب عليك قوي قوي بجد، وهتحس انه خلاص انا مفيش حزن بعد النهارده. وفي اثناء الفرحه والطمانينه هتلاقي ده، وفي اثناء الحيره والتشتت هتلاقي ده. فخليه هو الونيس ليك بس مش اكتر، ولما يدخل قلبك صح خلاص هو هيشيل الباقي. فانت لو عايز تبطل اغاني مش بس تاخد عهد ان انا اوقف اغاني، روح للقران على طول، هو ده اللي هيسبورت وهيدعم كويس قوي. كمان يعني شوفوا الشيخ انت بترتاح في صوته، يعني انا بفضل قوي ياسر الدوسري مثلا ليه؟ ان هو ليه اسلوب كده في البلاغه معرفش اسمها ايه، او في القاء يعني في الشعر، الناس دي هتبقى عارفه المسمى بتاعها ايه. وهو انه في السؤال بيسأل، يعني طول الصوت بيسأل، في الإجابة بيجاوب، في الحاجة المطمئنة كده بيطمنك كده ويبقى صوته هادي، في الحاجة اللي بتخوف تحس فيه رعشة كده انت تخاف معاه وهكذا. فأنا بحب قوي أحس ده. هي مش سهلة على فكرة ان انت ما كنت متعود على عادة معينة وتبدلها، بس زيها زي أي عادة انت بتحاول تغيرها للأحسن. فالواحد بس بيقول ده لأن هو حس الفرق، مش عشان بيستشيخ. ويا ستي لو بستشيخ انت مالك، ده انت غريبة جدا. بس كده.